هذه إذاعة إرنا. المستمعون الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في مستهل برامج هذا اليوم الأربعاء 7 من أغسطس الجاري إلى حضراتكم نشرة الأخبار. هذه مقدمتها. المجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي يبعث رسالة إلى السلطات المصرية بشأن مصير اللاجئين المحتجزين هناك. نظام أسمر يأمر بإيقاف خدمات المواصلات للقطاع الخاص العامل بين منطقتي صنعفة وسرحة. وساوى تشهد تخريج الدفعة 32 من الطلاب العسكريين وسط إجراءات أمنية مشددة. هذه إذاعة إرنا. من المقدمة إلى تفاصيل النشرة، يقرأها عليكم أحمد شريف. أصدر نظام أسمر قراراً أمر بموجبه إيقاف خدمات المواصلات البرية لملاك القطاع الخاص التي كانت تعمل في نقل الركاب بين منطقتي صنعفة وسرحة. وقد صدرت التعليمات بإيقاف تلك الخدمات منذ 14 من يوليو الماضي دون ذكر أسباب ودوافع ذاك القرار. من جانبها، أكدت مصادر مطلعة لإذاعة إرنا الدولية أن قرار إيقاف خدمات القطاع الخاص في المنطقة المذكورة جاء تنفيذا لسياسة احتكار خدمات النقل التي كان ينشط فيها القطاع الخاص لجعله حكرا على مؤسسة حارات التابعة للجبهة الشعبية الحزب الحاكم في البلاد. وكالعادة لم تقدم الجهات الرسمية توضيحات بشأن أسباب ودوافع إيقاف خدمات النقل الخاص التي ظلت تقدم خدماتها الكبيرة للمواطنين الذين يعيشون في تلك المنطقة المعزولة نسبيا من خدمات نقل مريحة وسريعة. في الوقت ذاته ترددت أنباء بأنه وإضافة إلى سياسة الاحتكار المذكورة تلك، جاء القرار لفرض مزيد من الرقابة على المواطنين الذين يستخدمون تلك المنطقة للفرار من النظام القمعي في إريتريا والوصول إلى إثيوبيا، خاصة بعد توقيع اتفاقية عرفت بين أسمرة وأديس أبابا بعملية السلام حتى في فترة البرود التي تشوب العلاقات بين البلدين، حيث تشاهد أعداد هائلة من الإريتريين في منطقتي مقلة وأديس أبابا تمارس حياتها بشكل اعتيادي. أنباؤنا هذه سادتي تأتيكم من إذاعة إرنا الدولية في باريس. وجه مسؤول مكتب العلاقات الخارجية والشؤون الإنسانية بتنفيذية المجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي رسالة إلى السلطات المصرية المختصة وسلطات المفوضية العليا للاجئين بشأن الأحداث الأخيرة التي صاحبت حالة الامتعاض وعدم الرضا التي يعيشها اللاجئون الإريتريون بجمهورية مصر العربية. وتضمنت الرسالة الموجهة إلى معالي وزير خارجية مصر العربية ومفوض الأمم المتحدة السامي لشؤون اللاجئين نداء نيابة عن بعض اللاجئين الإريتريين الذين اعتقلوا في القاهرة في 21 من يوليو 2019. وأكد موقع فرجة نت في الخبر الذي نشره أن المجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي الذي يضم 21 حزبا ومنظمات إريترية معارضة أعرب عن امتنانه لشعب وحكومة مصر العربية وللمفوضية السامية لشؤون اللاجئين عن دعمهم المستمر والمتواصل لأجيال من اللاجئين الإريتريين. وأوضح المجلس في رسالته حالة القلق لديه بشأن أوضاع اللاجئين الإريتريين، مناشدا الجهتين تدارك الأسباب التي دفعت اللاجئين الإريتريين المقيمين بالقاهرة لتنظيم تظاهرة سلمية في 21 من يوليو الماضي، والتي عكست حالة الإهمال وسوء المعاملة التي يتلقونها من قلة من الموظفين في مكتب المفوضية بالقاهرة. وأشار الخبر أن المجلس الوطني يدرك تماما أن
أن مصر العربية تلتزم بسيادة القانون، وهي موقعة على الاتفاقيات الدولية المتعلقة باللاجئين. هذا وجدد المجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي إيمانه الراسخ بأن السلطات المصرية ونظرائها من المفوضية الأممية لشؤون اللاجئين سوف تتابع وتفي بالتزاماتها القانونية ومسؤولياتها الأخلاقية في حماية وسلامة اللاجئين الإريتريين المقيمين بجمهورية مصر العربية. النبأ الأخير في هذه النشرة: شهد معسكر ساوى للتدريب العسكري يوم الجمعة الماضي 2 أغسطس الجاري الاحتفال باليوبيل الفضي لتأسيس معسكر ساوى للتدريب العسكري وتخريج الدفعة 32 من الطلاب العسكريين تحت مسمى الخدمة الوطنية. حضر المناسبة رأس النظام الحاكم في أسمرة وحاشيته وسط رقابة أمنية مشددة ولفيف من أولياء الطلاب العسكريين. قدمت في الاحتفال الذي استمر لساعات عروض عسكرية لشباب صغار وأغنيات عكست الواقع المزري الذي عاشته 32 دفعة من الطلاب بنين وبنات في أجواء عسكرية لا تمت بصلة إلى التحصيل الأكاديمي. هذا وأن كل طالب وطالبة زج بهم في معسكر التدريب المزعوم إلى التحصيل الأكاديمي كان يعكس الملهى السياسي والضياع العلمي والعمري الذي عاشه زملاؤهم وأهلوهم، إضافة إلى الأرواح البريئة التي دفعت إلى محرقة الحرب العبثية التي راح ضحيتها آلاف من خيرة أبناء وبنات إريتريا الأبرياء. المزيد في مجمل هذه المناسبة التي عكست الوجه الحقيقي للأزمة التي تعيشها إريتريا في كل أوجهها. تابعوه معنا سادتي في الحلقة التي ستأتيكم بعد هذه النشرة من برنامج متابعات لتتابعوا الحفلة وتسليط الضوء أكثر على الانتهاكات الإنسانية والحقوقية المسمى بالخدمة الوطنية. في ختام هذه النشرة سادتي إلى حضراتكم عناوينها: المجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي يبعث رسالة إلى السلطات المصرية بشأن مصير اللاجئين الإريتريين المحتجزين هناك. نظام أسمرة يأمر بإيقاف خدمات المواصلات للقطاع الخاص العامل بين منطقتي صنعاء وسرحة. وساوى تشهد تخريج الدفعة 32 من الطلاب العسكريين وسط إجراءات أمنية مشددة. انتهت الأخبار. وقتا طيبا سادتي مع فقرات برامجنا. هذه إذاعة إرنا. المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم سادتي إلى حلقة في برنامج متابعات. ونتابع هذه المرة سادتي ونعلق على اليوبيل أو الاحتفال الذي أقيم في ساوى يوم الجمعة الماضي وتخريج الدفعة 32 من الطلاب العسكريين تحت مسمى الخدمة الوطنية. فأهلا ومرحبا بكم سادتي إلى هذه الحلقة في برنامج متابعات. هذه إذاعة إرنا. كما نشرنا في الأخبار سادة المستمعين، فإن ساوى معسكر التدريب العسكري للطلاب شهد الاحتفال بتخريج الدفعة 32 من الطلاب العسكريين تحت مسمى الخدمة الوطنية. وقد حضر المناسبة رأس النظام الحاكم في أسمرة وحاشيته وسط إجراءات أمنية شديدة وحضور عدد هائل من أولياء الطلاب العسكريين. وأقيم الاحتفال اليوبيل الفضي لتأسيس معسكر ساوى للتدريب العسكري تحت شعار ساوى خيار صحيح لمستقبل مشرق. ولكن إذا ما ألقينا نظرة سادتي المستمعين للتاريخ الأسود لهذه المنطقة ومأساة الطلاب والشباب الذين دفعوا إلى محرقة الحرب والملهى السياسية التي تعيشها البلاد، يتأكد لنا تماما سادتي المستمعين فإن ساوى تؤكد مشاهد غير وطنية. يكفي أنها دفعت بأبرياء وآلاف من خيرة أبناء وبنات إريتريا الأبرياء إلى محرقة حرب عبثية.
فرار أعداد هائلة من الشباب عن بلادهم تحت هذا المسمى. عزيزي المستمع، الاحتفال قدمت فيه أشياء، يعني عروض عسكرية ومناشط، وكذلك يعني جرت فيها أشياء ربما لو ألقينا فيها نظرة تحليلية وعميقة كانت أشياء لا تمت بصلة إلى الواقع الذي عاشه الشباب وعاشه الطلاب ردحا من الزمن، وتؤكد ساوى على أنها ليست مكان لتخريج وشحذ الهمم، ولكنها كانت أماكن أو موقع لانتهاك الحقوق الإنسانية وانتهاك كرامة الإنسان بكل ما تعني هذه الكلمة من معنى. ساوى في التاريخ القديم سادة المستمعين كانت تمثل مركزا للتدريب يأتي إليه المناضلين الأحرار الذين التحقوا طواعية بصفوف الثورة، ولكن ساوى تغير شكلها وتغير تاريخها منذ أن أعلن نظام أسمرة في 91 وبدأ الخدمة الوطنية في 94، ومنذ ذلك التاريخ تحتل ساوى الذاكرة أو الخانة السوداء في ذاكرة الشعب الإريتري. أعزائي المستمعين، سنقلب وإياكم ما جرى في الاحتفال وماذا تعني ساوى بالنسبة للطلاب المنتسبين إليها قهرا وعنوة. فكونوا معنا سادة المستمعين، وأهلا بكم مرة ثانية في حلقة من برنامج متابعات. هذه إذاعة إرنا. عزيزي المستمع، وقد نشرت وسائل إعلام النظام سواء كان في الصحافة والإذاعة والتلفزيون روجت لترويج كبير لتخريج الدفعة 32 أو الاحتفال باليوبيل الفضي لساوى تحت شعار كما قلنا ساوى خيار صحيح لمستقبل مشرق. وزعم أن ساوى حافظت على سيادة الوطن وتنميته وربط الخدمة الوطنية بفكرة النضال والثورة ضد الاحتلال. ثورة من ضل من إذا تساءلنا لا نلقى الإجابة. وقد روج رأس النظام إسياس في واحدة من لقاءاته بأن ساوى هي امتداد للكفاح والنضال. ساوى كما جاء في حديث مسؤول معسكر التدريب تعزيز الولاء للوطن، المحافظة على سيادة إريتريا المستقلة، ومزاعم من قبيل ساوى مكان لتجديد وإحياء تلك القيم الوطنية النبيلة التي تربى عليها جيل النضال الثوري في الساحل. ما حققه منتسبو الخدمة الوطنية من إنجازات في التنمية وفي الاستشهاد الذي نالوه في الدفاع عن السيادة بأنه نتاج لثوراتهم تلك القيم أو توارثهم النضالية والأخلاقية لمجتمعنا. كان ذلك هو المسؤول في معسكر التدريب سيء الصيت كما يقال معسكر ساوى للتدريب العسكري لانتهاك وإذلال كرامة الإنسان في تلك المنطقة. وما قدم سادتي في احتفالات اليوبيل الفضي لتأسيس ساوى سواء كان من مجسمات هلامية لا نراها على أرض الواقع مصحوبة بأغاني وأناشيد لدغدغة المشاعر ومشاهد تدعو إلى الهذيان، أن تعرض مجسمات لطائرة ركاب ومروحيات عسكرية وشيء أشبه وكأنه ما يقدم لبرامج للأطفال في برامج التلفزيونية، ما يعني أن النظام يتعامل مع الشعب كله كما لو أنه طفل في سنيه الأولى. أعزائي المستمعين، في أشهر وأقوى ملف صحفي حول معسكر الموت والإذلال وانتهاك كرامة الإنسان بساوى إريتريا، نذكر أن موقع فرجت كان قد نشر قبل فترة نقلا عن معلومات أدلى بها الصحفي الأسترالي زافير، جاء فيه ما يلي: ضباط السلطات الحاكمة في إريتريا هم نفسهم الذئاب البشرية التي على يدها تحدث كل يوم تلك المآسي تحت مسمى الخدمة الوطنية. نظام إسياس أفورقي يقتل البراءة كل يوم ويسحق البسمة قبل أن تستدير في أفواه العذارى فتيات إريتريا المضطهدات. كانت تلك أبرز العناوين التي أدلى بها الصحفي الأسترالي زافير قبل فترة. وساوى كل يوم تعكس سادتي الوجه غير المشرق لإريتريا. ساوى الكابوس المرعب
الذي ينتظره الفتيات الإريتريات في معسكر التدريب الإجباري يشكل ذلك المجمع العسكري هاجسا مرعبا للعديد من الأبرياء والأمهات الذين يسمعون عن القصص المأساوية التي تحدث لكثير من الفتيات في ذلك المعسكر، كذلك البنين. ومصدر هذا الرعب النفسي الذي يخترم نفوس هؤلاء الأبرياء والأمهات المقهورين هو أن ضباط السلطة الحاكمة في إريتريا هم نفسهم ذئاب بشرية التي على يدها تحدث كل تلك المأساة، بينما المتوقع منهم أن يحموا فتياتهم وشبابهم الصغار. أمثلة عديدة سادة المستمعين، كما يقول الصحفي الأسترالي، تصور رحلة العذاب اليومي لزهرات إريتريا البريئة التي يقطفها قبل أوانها ضباط الحكومة الإريترية. دبلوماسي إريتري سابق كان يعمل مع النظام الحاكم وحصل على حق اللجوء السياسي في أستراليا، كما يقول الصحفي الأسترالي. يقول ذلك الدبلوماسي الإريتري الذي أعلن انفصاله عن النظام، يقول: أنا على علم بانتهاكات أخلاقية مخجلة تحدث للفتيات في معسكر ساوى. دائما الفتيات الجميلات يصبحن هدفا للمسؤولين الكبار في المخيم ويتعرضن للابتزاز والتهديد في حالة تمنعهن أو الحصول على امتيازات خاصة عند إجبارهن على الموافقة لممارسة أشياء لا تمت بصلة إلى التحصيل العلمي والتدريب العسكري. ومما يؤكد كلام هذا الدبلوماسي حول تلك الانتهاكات الخطيرة، كما يقول الصحفي، حديث سفيرة إريتريا السابقة في السويد حبرة برهي، التي قالت إن هذه القصص ليست أحداثا معزولة ولكنها أمر ثابت، وليس بوسع الفتيات الإريتريات عمل شيء غير الخضوع للإذلال، وإلا فإن العواقب تكون وخيمة جدا، على حد قول السفيرة السابقة التي تعيش حاليا في أمريكا، كما يقول الصحفي، بعيدا عن وطنها الذي حولته حكومة الرعب الإريترية إلى سجن كبير. وتحت عنوان بارز يؤكد موقع فرجت نت ذكر في رصده الانتهاكات الحقوقية الإنسانية على وجه الخصوص للفتاة بمعسكر ساوى العسكري. يقول: في الوقت الذي أضحت فيه كثير من الدول المتقدمة تتخلى عما يسمى بالخدمة الإلزامية، نظرا لأن الآلة الاقتصادية التي تقود الدول هي التي أصبحت الميزان التي يقاس به قوة الدولة وتقدمها، نجد أن بلدا مثل إريتريا لا يزيد عدد سكانه على 6 أو 5 ملايين ينفق جميع ما في خزينته الخاوية على تجيش البلاد ضد عدو متوهم أو متوهم تختلقه عقلية أفورق المريضة بعقدة الرجل الصغير، كما وصفه أحد الدبلوماسيين. وقد ثبت بما لا يدع مجالا للشك بأن الهدف من التجنيد الإلزامي لم يكن إلا وسيلة لإذلال الشعب الإريتري الذي عانى طويلا من محارق الحروب، حيث أدت ما تسمى بالخدمة الإلزامية أو الإجرام الإلزامي إلى تجاوزات مروعة لفتت أنظار القاصي والداني، سواء كانوا صحفيين أو أجانب مثل الصحفي الأسترالي زافيرو، أو مؤسسات رسمية كالأمم المتحدة التي أقرت بوجود انتهاكات متعددة في معسكر ساوى للخدمة الإلزامية. بل ذهبوا أبعد من ذلك حينما وصفوا معسكرات التجنيد جميعها بساوى بأنها لا تعد أن تكون معسكرا للإرهاب وممارسة أشياء لا تمت بصلة إلى الشعب الإريتري. ويعيش عزيزي المواطن أو المستمع، يعيش المواطن الإريتري في سجن كبير كما نعلم جميعا، حيث أن الخروج من البلد ممنوع، سواء كان للعلاج أو لأداء المناسك الدينية أو التحاق الفتيات بأزواجهن في الخارج، إلا بعد أداء الخدمة العسكرية. وعندما يحاول الراغبون في السفر أداء الخدمة الوطنية حتى يتمكنوا من الخروج من إريتريا، يرفض النظام تسريحهم حتى لو مرت عليهم أكثر من 5 سنوات في الخدمة. بل هناك سادتي من أدى الخدمة الوطنية هو ثم لحق به ابنه ثم لحق به ابن ابنه ل28 عاما سادتي المستمعين، أو 27 عام أو 25 عام، لا تزال ساوى تمارس فيها كل الانتهاكات الحقوقية والإنسانية في إريتريا. أما الفتيات اللوائي عزيز المستمع كن يرفضن ممارسة أشياء
لا تمت بصلة إلى الشعب الإريتري، فيتم تحويلهن إلى رقيق وخادمات لكبار المسؤولين في معسكر ساوى للتدريب العسكري. وإقرارا سادتي بعمليات الانتهاكات الحقوقية التي يشهدها ساوى، والذي اعترف به كبار قادة النظام الحاكم الذين هربوا من بطش أفورقي، كتب الصحفي الأسترالي زافير تحقيقا مطولا في صحيفة The Age الأسترالية في فترة سابقة فضح فيه ممارسات النظام الوحشي بقيادة أفورقي بحق الفتيات الصغيرات اللائي يتعرضن لسلسلة من الانتهاكات الإنسانية والاغتصابات والإذلال المتعمد على أيدي الوحوش البشرية التي تقود عملية التدريب العسكري في ساوى. ولا يحتاج الأمر عزيزي المستمع إلى كبير ذكاء ليكتشف المراقب بالشأن الإثري بأن جرائم الانتهاكات المنظمة التي تجري في ساوى هي عملية متعمدة مع سبق الإصرار والترصد، كما يقول موقع فرجت، من أعلى هرم في السلطة الحاكمة في أسمرة إلى أدنى مسؤول في المعسكر المشؤوم. وكيف لا، وقد عرف عن أفورقي بأنه يتدخل في كل صغيرة وكبيرة في إريتريا، حتى لو كان خلاف في عقار صغير أو حتى في دجاجة. ومن المعلوم سادتي أن الانتهاكات في ساوى طالت حتى بنات المسؤولين في الدولة، مما حدا بهم إلى أن يرفعوا الأمر لأفورقي نفسه، مقدمين خدماتهم للنظام الحاكم كقربان تشفع لهم عند أفورقي الذي لم يتجاوز بأن أبلغهم ما إذا كانت بناتهم قد ماتوا بقصد أو يقصد قتلوا سترا لجرائم الاغتصاب، أو أنهن في يعانين من أمراض نفسية أو غير ذلك. عزيزي المستمع، في ختام هذه الحلقة نقول: ساوى التي تقع على بعد 315 كيلومتر شمال غرب العاصمة الإريترية أسمرة، والظروف المناخية القاسية جدا التي تصل درجة الحرارة في الصيف مبلغا تحترق فيه الأيادي، كما يقول الموقع أي موقع فرجت، إذا ما لامست أحجارا ملساء، التي يعتبر تجميعها جزءا من العمل في معسكرات الرعب. يقول أحد المدربين العسكريين في المعسكر أن 75% من المجندين يحاولون الهروب من ذلك الجحيم هربا من قساوة الظروف وسوء المعاملة وامتهان لكرامة الإنسان. ورغم هذه الانتهاكات الواسعة التي تعد انتهاكا خطيرا، كما إنها تقوم باعتقال كل صحفي ينتقد سياسة الحكومة أو إجباره على الهروب خارج البلاد. ومعلوم سادة المستمعين فإن هناك مشاهد مروعة يحكيها حتى الذين التحقوا بالخدمة الوطنية. وعلى سبيل المثال نذكر رحلة الأقدام التي ينفذها ويجبر على تنفيذها الذين يكملون التدريب العسكري. تخيل أنهم يسيرون سيرا على الأقدام من القاش بركة إلى منطقة الساحل، ذلك تحت مزاعم للتعرف على تاريخ النضال والظروف التي مروا بها. ويذكر لنا سادة المستمعين أحد الزملاء الذين أدوا الخدمة الوطنية أنهم أجبروا كالعادة لرحلة السير على الأقدام من ساوى إلى قلاع نقفة وحصونها القتالية في أيام النضال والثورة. وكانت الرحلة ممتدة لشهور وهي سيرا على الأقدام، وفي فصل الخريف وعندما ينهمر المطر بشكل، ومنطقة القاش بركة معروفة بأمطارها الكثيفة وأمطارها الغير يعني ليست كأمطار المرتفعات، ويجبرون على التوقف، ثم وعندما تقف الأمطار يجبرون على حفر الأرض حتى يصلوا إلى التراب الجاف وينوموا عليه، يحفرون قبورا لأنفسهم. وعندما يكملون ذلك الحفر يأخذون ساعة أو ساعة وشيء من الراحة للنوم لانتهاك، يعني رحلة استمرت أكثر من 10 5 أو 8 ساعات. ثم تأتي أمطار أخرى
تملأ تلك القبور التي حفروها، يضعوا فيها رؤوسهم ليستريحوا قليلا، يستريحوا من ذلك العناء السفر الطويل وتلك الأرض المبتلة بالأمطار. ولكن تأتي الأمطار مرة ثانية فتملأ عليهم تلك الحفر التي قاموها، ثم يؤمروا لأن يستمروا في رحلة السير على الأقدام، ولن يسمح لأحد منهم أن يعتلي سيارة التي تقودهم كالقطيع. يقول لي: هل هذه الممارسات يعني تكثر فينا أو تعظم فينا عظمة الوطن وحب الوطن؟ يقول لي ذلك الزميل: من ذلك اليوم أنا يعني أن إريتريا وضعت فيها علامة استفهام كبيرة، أن يأتي حب الأوطان بمثل هذه القسوة وهذه الجرائم الكبيرة. هذا بخلاف الممارسات غير الأخلاقية التي أشرنا إليها، وانتهاكات، حتى انتهاك كرامة الإنسان في معتقده وفي أشيائه التي يؤمن بها. معسكر ساوى للتدريب العسكري ليس كما يزعم النظام وكما عكسه في العروض العسكرية والأشياء التي هي أقرب إلى أن تخاطب عقول الأطفال وليس الواقع. يكفي أن إريتريا فقدت خيرة شبابها، الشباب الذي يعتمد عليه في المستقبل، فقدتهم فقط لهذه الملهى السياسية، ما يسمى بالخدمة الوطنية. وأن تربط الخدمة الوطنية، هذا الجحيم العسكري، بالتحصيل الأكاديمي، هذه أيضا كانت جريمة أخرى، لأنه الذي لم يلتحق بمعسكر ساوى للتدريب العسكري ليس في مقدوره أن يلتحق بأن يجلس لامتحان الشهادة الثانوية. هذا كان انتهاكا للحقوق التعليمية، غير الانتهاك الإنساني، الانتهاك الأخلاقي والانتهاك السياسي الذي مارسه. حتى حقوق التعليم لم يرحم فيها هذا النظام القمعي. وشاهدنا الطلاب والطالبات هم في بدايات العمر أبرياء، يحملون الأسلحة ويتدربون على أعمال وتدريبات عسكرية قاسية جدا جدا لا يرضاها الإنسان حتى لعدوه، ناهيك عن بني جلدته وأخوانه وبناته وبنيه. ولكنها إريتريا سادة المستمعين التي لا يتفاجأ فيها الناس، هي إريتريا معزول عن كل شيء، وتمارس فيها ما لم يتوقعه الإنسان من دولة تعيش هذا القرن. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. أعزائي المستمعين، في ختام هذه الحلقة من برنامج متابعات، تقبلوا تحيات محدثكم أحمد شريف، الذي حاول أن يسلط الضوء على ما جرى في الملهى التعليمية والعسكرية التي شهدتها ساوى في يوم الجمعة الماضي بالاحتفال بيوبيلها الفضي لتأسيس معسكر ساوى وتخريج الدفعة 32 كما زعم في الاحتفال. حتى نلتقيكم سادتي في الحلقة القادمة من هذا البرنامج وغيره، تقبلوا تحيات محدثكم، مرفوقة بتحية الزملاء فتحي عثمان وبنيام سمعون، وإلى لقاء سادتي في الحلقة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا.